لو انا حابب اشغل الغسالة عصر بس، فبشغل من هنا، ومن سيلكت هنا هختار دوران سريع فقط وادوس ستارت. كده الغسالة هتعصر بس، زي ما انتوا شايفين كده. تبدأ الترومبة، صوت الترومبة يشتغل وتبدأ الغسالة تعصر. ده لو انا حابب اعصر بس على الغسالة التوشيبا ال8 كيلو. كده بدأت عصر.